أنا ناينش نش فيديو مسراهو تزلت نقراكم مايتي إيري تي في أنت كوين أنا قطر حدا خلق زين قبل نيرنا بإرسا أنت كمل عنكم قدام سنبت راح تقول عنيرة سولسون حامسون كا إذا حالفة كم مدة تهالي مناي قدام نايم نسنبت مايتي تقول عنيرة أنا حج زقربني زين تكمل لها نسا قطر حدا تهانا غيرنا يا خلق زين أبز خارك يا جزام مايتي إيري تي في قطر حدا تلاك حدا إذا ترسعوا أكن دي إيري تي في قبرة قطر حدا قبرة بحاله لجزان يرو هجس أنت كوين يو تما خنيات مايت قطر خلطة وساستا قطر بعدها خا أبقى أسألك نقراكم إيه نايزي أجن ما خنيات نقول بتشاو أي سألنا تسنايو